مساء الخير زملائي الأعزاء. راح نحكي شوية عن المرمرز وبالإكزامينيشن شلون نحدد المرمرز. بداية أنا ليش أسمع مرمر أساسا؟ شنو الشيء اللي يخليني أسمع مرمرز؟ عندي ثلاث أمور هي اللي تخليني أسمع مرمرز إن جنرال أيا كان نوع المرمر. أما تكون عندي the blood passing through stenotic valve أولا. ثانيا البلاد دا يمر عبر ديفكت، فتحة ما المفروض تكون موجودة أصلا، مثلا ASD BSD إلى آخره. النقطة الثالثة تخليني أسمع مرمر هو the blood passing in reverse direction. البلاد دا يرجع بعكس اتجاه سيره الطبيعي، فدا يضرب بالبلاد اللي ماشي باتجاه الطبيعي، يرتطم بلاد بالبلاد، واحد راجع واحد رايح. طيب بداية أنا عندي هنا هذا التشيست، نجي بالاكزامينيشن أول فقرة mid clavicular line عندي الفيفث intercostal space، هاي يسموها الميترال اريا. ليش يسموها الميترال اريا؟ احاول اسمع بها اي ديفكت من الميترال فالف. ايش معنى اسمع هنا؟ هذا الهارت، تمام؟ هذا الميترال فالف بهالشكل. من يكون الميترال فالف بهالشكل الجاذبيه من هنا لجوا، بالتالي البلد اللي يمر عبر الميترال فالف اذا كان راح يطلع لي صوت مرمر، اذا كان اكو ستينوسيس بالميترال فالف تضيق، هاي المرمر راح اسمعها بالستيثوسكوب، وراح اسمعها باتجاه جريان البلاد دا ينقل لي صوت المرمر. ليش دا اسمع مرمر بين يكون ستينوسيس؟ باحتكاك البلاد عبر هاي الفتحه الضيقه بالقوه دا يدخل البلاد، فاسمع هذا صوت المرمر اللي يمر عبر الميترال فالف ستينوسيس، اسمعه بالفيفث انتركوستال سبيس باتجاه تدفق البلاد. هذا الفيفث، لهذا هاي الميترال اريا اسمها. الترايكاسبيد اريا هذا الترايكاسبيد فالف. اي مشكله بالترايكاسبيد ستينوسيس على سبيل المثال، البلاد دا يمر عندي من الاتريوم للفنتريكل، والفالف مضيق بالقوه دا يخليه يعبر، فاحتكاك البلاد بجدران الفالف مضيق يسمعني هذا صوت المرمر من احط الستيثوسكوب. بالتالي من ينزل البلاد منه وين راح اسمعه بالترايكاسبيد اريا. الترايكاسبيد اريا ان ذا فورث انتركوستال سبيس، طبعا هذا الميد لاين الاسترنم هنا، فاسمعه على اليسرى ايضا on the left side بالترايكاسبيد اريا in the fourth intercostal space، بس هنا parasternum يعني بصف الاسترنم، مو on the midclavicular line مثل الميترال اريا. mitral area fifth in the midclavicular line. الترايكاسبيد اريا بصف الاسترنم. نفرض انت اجي هنا، لازم تحسبهم طبعا، تحط ايدك على الانتركوستال سبيس انت وتسوي اكزامينيشن، تحسبهم وتنزل على الفيفث. افرض متى تقدر تحدد، متى تقدر تحسب زين. دائما الفيفث انتركوستال سبيس دايركت جوا النبل، جوا النبل بالضبط، تخاف تخربط بالحساب. تمام؟ طيب الاورتا، ليش الاورتيك اريا تصير عندي اني برا رايت سايد؟ من اريد اسمع الاورتيك اول ما اجي اسوي اوسكلتيشن، اسمع الميترال فالف، الميترال اريا احطها هنا ميد كلافيكولار لاين على الفيفث انتركوستال سبيس، من ثم انتقل على الفورث انتركوستال سبيس بصف السترنم، هيدا اسمع الترايكاسبيد اريا، البلاد النازل عندي منه عبر الترايكاسبيد فالف. تمام؟ وراها اسمع الاورتيك اريا. ليش احطه على الرايت هنا الستيثوسكوب بالاورتيك اريا؟ لان الاورتا تصعد منها بهالشكل. هاي اللفه الفره اللي فارها الاورتا تخلي البلد اللي يمر عبر الاورتيك فالف منه وين دا يندفع؟ دا يندفع بهالاتجاه. بالتالي اي اشكال، اي ستينوسيس راح اسمع اتجاهه وين؟ اتجاهه راح يكون بهالاتجاه، دايركت بهالاتجاه، فراح اسمع بالاورتيك اريا اللي هي سكند انتركوستال سبيس، لانه الاورتا طبعا طالع منه، طالع بهالشكل وفار. هاي الفره مالته من دا يعبر هنا البلد من الفنتريكل، من الليفت فنتريكل، دا يعبر الاورتيك فالف، اذا اكو تضيق هنا محشور فالبلد بالقوه دا يطلع، من يطلع صوت المرمر هاي وين تروح؟ باتجاه البلد، فاسمع بالسكند. السكند انتركوستال سبيس اللي على اليسرى مال البالمونري اريا، لانه البالمونري اريا طالع بالعكس، فار بالعكس. بالتالي من يفر بهالاتجاه اي اشكال يصير عندي بعبور البلاد من الرايت فنتريكل عبر البالمونري ارتري، وين راح اشوفه؟ وين راح اسمعه؟ راح اسمعه ايضا بالسكند انتركوستال سبيس لكن بالليفت سايد، لان اتجاه البالمونري ارتري رايح على الليفت سايد، من طالع من الهارت. واضحه؟ هذا الاورتا الاسود بهالشكل الفار، وهذا البالمونري. طيب
انا على سبيل المثال اجيت حطيت الستيثوسكوب هنا، دا اسمع المايترال اريا طبيعي بدايه الاوسكولتيشن، وسمعت مرمر. اول فقره انا سمعت مرمر، اريد اعرف هاي دايستوليك مرمر لو سيستوليك مرمر. هذا راح يطلبه منك الممتحن اول فقره، انت اذا سمعت مرمر. طبعا صوت المرمر واضح، الصوت الهارت الطبيعي اللي بدون مرمر دب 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 بهالشكل. صوت المرمر دب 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 بهالشكل بالضبط صوت المرمر. هنا جيت سمعت هنا اني مرمر، هاي هنا من حاطه هنا انا وسمعت مرمر. هاي المرمره منين جايتني؟ اكو عندي هنا انا اريد اعرف هسه سيستوليك لو دايستوليك. شلون اعرفها؟ احط ستيثوسكوب اسمعها وايدي على الراديال بالس مال بيشنت. اذا سمعت صوت المرمر سمعته ويا ما يضرب البلس بايدي، حطيت الستيثوسكوب هنا وايدي على الراديال بالس، اذا سمعت المرمر هاي ويا ما يضرب البلس بايدي، هاي سيستوليك مرمر، لانه بالسيستول يضرب البلس بايدي، انا من احط ايدي على الراديال بالس، فبالتالي من اسمع المرمر ويا ضربة البلس بايدي سوا، هاي سيستوليك. بينما اذا سمعتها ويا ما يخفت البلس عن اصابعي، بعد ما يخفت البلس عن اصابعي، يعني خفت البلس رجع ضرب البلس بايدي ما سمعت شيء، رجع خفت البلس معناها هاي دايستوليك. بالدايستول بتصير المرمر، بالدايستول من يخفت البلس عن اصابعي. طيب حددناها، نفترض سيستوليك مرمر. طيب هنا اذا كانت عندي مثل ما قلنا ويا البلس سيستوليك، ويا ما يضرب البلس بايدي اذا سمعتها، اظل حاط الستيثوسكوب واسمع، اركز دا المرمره اذا تكون ويا ما يضرب البلس بايدي من حاطه على الراديال مال بيشنت لو بعد ما يخفت البلس. مثلا سمعت هنا مرمر، سمعتها دايستوليك، حاطه الستيثوسكوب دا اسمع هاي سمعتها من البلس خافت عن اصبعي، مو من هو دا يضرب بهالشكل، بهاي فتره الخفوت بين البلسين. من هنا انا سمعت مرمر ودا اسمعها سيستوليك مرمر على سبيل المثال، او دايستوليك مرمر، سمعتها دايستوليك. طيب هنا انا من اسمع الدايستوليك مرمر، بالدايستول المفروض الميترال فالف يكون شنو مفتوح حتى يعبر البلاد عندي من الاتريوم للفنتركل، تمام؟ من الاتريوم للفنتركل، دا يعبي الفنتركل فولينج بالدايستول، هذا المفروض يكون مفتوح. انا اذا اسمع هنا مرمر بالفيفث انتركوستال سبيس باتجاه البلاد، معناها البلاد هنا دا يمر عندي عبر فالف متضيق، هذا الميترال فالف ما فاتح زين بالدايستول، مخنوق، لهذا البلاد من دا يعبر بيه دا يحتك بشكل قوي، فدا يسمعني هاي مرمر اثناء الدايستول، اثناء ما دا يسوي فلينج، اثناء ما دا يعبي. طيب الاورتا هذا على سبيل المثال اذا عندي اني اورتيك ستينوسيس، ايش راح اسمع المرمر؟ الفنتركل دا يضخ بالسيستول والبلاد دا يمر عبر الفالف المضيق جدا. اثناء شنو؟ اثناء السيستول. اثناء السيستول الاورتيك فالف ما فاتح زين، مخنوق ستينوتيك، لهذا البلاد من دا يمر بيه دا اسمع هنا المرمر بالسكند انتركوستال سبيس مال الاورتيك اريا. طيب اذا اورتيك ريجرجيتيشن مثلا، بالريجرجيتيشن الاورتيك فالف مدى ينغلق زين شو وقت؟ بالدايستول اللي المفروض يكون مغلق، الاورتيك فالف بالدايستول حتى يعبي الفنتركل وما يرجع البلاد رجوع، لازم يكون مغلق حتى يعبي الفنتركل براحته بعدين ينفتح ويضخ. اذا دا اسمع دايستوليك مرمر، وين اسمعها مال الاورتيك ريجرجيتيشن؟ هذا الاورتا نازل بهالشكل مفتر هاي الفره، بالتالي البلاد من دا يرجع هنا خلال الاورتا بهذا الاتجاه، بهذا الدايركشن بالضبط دا يرجع بهذا الدايركشن، من دا يرجع هنا والفنتركل دا يعبي الدم الاصلي النازل له من الميترال، هذا الدم الراجع من الاورتا دا يضرب بالبلاد. احنا مو قلنا السبب الثالث من البلاد يضرب بالبلاد راجع باتجاه معاكس يسمعني مرمر؟ فالبلاد الراجع هنا بالاورتا راجع وين دا يضرب بالبلاد النازل من الاتريوم بهاي المنطقه اللي هي ثيرد انتركوستال سبيس، هذا السكند، هذا الفيفث، سكند ثيرد بالضبط، لين هنا من دا يمر هنا اتجاهها هيك رايح بهالشكل اتجاه البلاد الراجع، لان هنا مرتخي الفالف بالريجرجيتيشن، مرتخي الفالف مدى ينغلق زين، المفروض ينسد بالدايستول حتى يعبي براحته الفنتركل، دا يبقى هذا شويه مفتوح، فالفنتركل دا يعبي من الميترال الطبيعي ودا يرجع جزء من البلاد. من دا يرجع جزء من البلاد هنا يسمعني دايستوليك مرمر، اثناء الدايستول دا يرجع بهالاتجاه
وين دا يضرب بالبلد النازل من المايترال؟ دا يضرب به هنا بهذا السبيس. اذا بالثيرد انتركوستال سبيس اسمع المرمر مع المايترال ريجيرج، لان دا يرتطم بهذا البلد النازل الاصلي من المايترال فالف، من الاتريوم، دا يرتطم به بهذا السبيس، ثيرد انتركوستال سبيس. هاي الامور الاساسيه بالنسبه للمرمى. اذا بشكل عام انا اسمع مرمى قلنا 3 حالات: اما البلاد دا يمر عندي عبر ستينوتيك فالف، تمام، عبر ستينوسيس معين، او دا يمر عندي عبر ديفكت مثلا في اس دي بهالشكل، فنتريكولار سبتال ديفكت. البلاد دا يعبر عندي من الليفت سايد للرايت سايد، دا يعبر دا يحتك بجدران هاي الفتحه، هذا الديفكت، دا يعبر صوت احتكاكه، هذا صوت ارتطامه بالديفكت هذا اللي المفروض ما يكون موجود، يسمعني صوت مرمر. او البلاد دا يرجع بالعكس، عكس الاتجاه الطبيعي مالته، على سبيل المثال بالاورتيك ريجرجيتيشن. كلمه ريجرجيتيشن معناها الفالف ما دا ينغلق زين من اني اريد يكون مغلق. شو وقت اريد الاورتيك فالف يكون مغلق؟ بالدايستول، حتى يعبي الفنتريكل وما يرجع بلاد رجوع اللي ضخيته قبل شويه بالسيستول. لازم يسد الاورتيك فالف ويبقى بس المايترال مفتوح. من سمعت هنا؟ من سمعت اني هنا على سبيل المثال دايستوليك مرمر. اثناء الدايستول سمعت مرمر. فاما 3 خيارات راسا احطهم ببالي ديفرنشال دايجنوستس: اما عندي ديفكت، البلاد دا يعبر عبر ديفكت، او البلاد دا يعبر عبر ستينوتيك فالف، عبر فالف المفروض يكون مفتوح بس هنا مفتوح بس متضيق، اللي هو شنو المفروض بالدايستول يكون مفتوح بس متضيق؟ هنا عندي المايترال فالف لازم يكون مفتوح بالدايستول مو الاورتيك. او دا يرجع بالعكس. شنو اللي يخلي بلاد يرجع بالعكس؟ هنا صعب يرجع بالعكس من الرايت سايد، لانه البريشر ضعيف، الليفت سايد اقوى. زين، اذا نزل من المايترال هذا مو بالعكس، هذا الاتجاه الطبيعي. الاتجاه الطبيعي انه بالدايستول ينزل البلاد من هنا لهنا. بقى عندي خيار واحد، انه الدم من البلاد دا يرجع من الاورتا دا يدخل عندي بالرايت فنتريكل. بالعكس اورتيك ريجيرج وين اسمع؟ قلنا فار بهالشكل بالثيرد انتركوستال سبيس. راح ننزل بعض الفيديوهات الاخرى عن الابدومينال اكزامينيشن وكذا، حتى بس شويه تعرفون اساسيات من تحط الستيثوسكوب، شو وقت شلون تحدد سيستوليك ودايستوليك الى اخره هذه الامور. شكرا جزيلا.